قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، ولا يغرنكم مكر الظالمين، فجولة الباطل ساعة، وجولة الحق إلى قيام الساعة. قولوا لأهل البدع بيننا وبينكم يوم الجنائز. قرطاسي ومحبرتي أهم من حياتي. فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي. هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزال